اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم انا نسالك تمام العافيه، ونسالك دوام العافيه، ونسالك الشكر على العافيه. اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في ديني ودنياي والاهل والمال والولد. اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدنيا والاخره. اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدنيا والاخره برحمتك يا ارحم الراحمين. جزاك الله خير.